السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ اليوم جايب لكم فيديو جديد عن تطبيق قلم من جوجل الجديد. طبعا هسه راح نشوف الفيديو trailer جديد، طبعا هذا من جوجل. والله مجسم، شوفوا شلون ما ترسم رمضانية. حلو حلو والله، كفو والله. شوفوا هو موقع اصلا، يعني موقع لازم نصمم عليه، بس هو ليش قايلين تطبيق؟ هذا عجبني. okay هنا عندك الموقع، يعني شوف الحركة مالتهم، يتحرك الصورة تتحرك وهي ما تتحرك الجهاز. يعني اختيار هذا التصميم خلينا نختاره والله. okay حلو، يعني ما نقدر نصمم مثلا. okay خلينا نختار وحدة ونشاركها. وين رمضان؟ رمضان كريم، رمضان. okay شوف ال lag، يلا ما يخالف. خلينا نشوف بعض الالوان. هذا واحدة شادر جدك دموي، هذا ابيض واحدة. نزلها اقدر، صورة متحركة، فيديو، فيديو ايه حلو. عجبتني الفكرة مال جوجل. طبعا نشوف نفتح الفيديو. شوف الحركة، صورة متحركة أيضا، هاي GIF بس ما تحرك. okay وين هاي GIF؟ والله هذا GIF ما تحرك، بس يعني الدقة ما قليلة. شوف الفيديو، هذا فيديو، هاي MG، حلو، هاي صورة حلو. okay فكرة جميلة من جوجل ان تصمم يعني بطاقات رمضانية او شو اسمه، بس وين التصميم؟ يكون تصمم شي يعني. المهم عندك هنا الفنانين يقدرون ينشرون، تقدر تختار من عندهم التصاميم. فرمضان مبارك عليكم، وان شاء الله ينعاد عليكم بالصحة والسلامة، صياما مقبولا وافطارا شهيا عليكم ان شاء الله. فكذا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسون اللايك والاشتراك. شكرا للمشاهدة، مع السلامة.